هذا مضاد حيوي طبيعي يقضي على السعال ويمنع التهاب الشعب الهوائية والبلعوم. لتحضيره نحتاج بصلة من الحجم الكبير حيث نقوم بتفريغها من الداخل. يستخدم البصل كمضاد حيوي طبيعي منذ القدم، وفوائده لا تحصى، فهو حل مثالي ضد السعال والربو، ويعمل على تقوية جهاز المناعة. بعد عملية التفريغ نأخذ البصل الذي أزلناه ونقوم بتقطيعه لقطع صغيرة. بعدها نأخذ فصا من الثوم ونقوم بتقطيعه. يحتوي الثوم على مركب الأليسين الذي يكافح السعال بشكل فعال. يقوم الزنجبيل بالوقاية من نزلات البرد، ويخفف أعراض الجهاز التنفسي المرتبطة بالأنفلونزا. نضيف ملعقة صغيرة من القرفة، بعدها ملعقة من الكركم، ثم قليلا من الفلفل الأسود المطحون. نملأ جوف البصلة. نضيف ملعقة كبيرة من العسل. نغطي البصلة ونتركها لمدة 12 ساعة. يتم أخذ 3 ملاعق، واحدة في الصباح والثانية بعد الزوال والثالثة خلال الليل.